الموضوع ابتدى معايا لما كنت بجرب الفارة الياباني الجديدة بتاعتي. ايه اللعب ده؟ ايه الجمال ده؟ شريط بطول الخشبة كلها. إيه تاني كده؟ ايه الحلاوة دي؟ حد عارف اكلة مصرية اسمها المقصوصة؟ الفارة دي بتطلع مقصوصة، شكلها بالتصوير البطيء يجنن ما شاء الله. مهم ان الحكاية عجبتني وفضلت بقى شغال لما الفكرة نونوت في دماغي. قعدت اطلع شرايح وقصاقيس، شرايح وقصاقيس، وقلت بقى اعزمكم معايا على طبق مقصوصة عجب. يلا بينا نبدأ مع بعضينا. دي كده كمية مناسبة للفكرة، شرايط طويلة، وكمان جهزت شوية قصاقيس أقصر. نبتدي بقى الطبخ، قصدي الشغل. شوية مية سخنة في علبة بلاستيك وسقطت فيهم الشرايط. المية السخنة هتسهل فرد الشرايط. قطعتين أبلكاش مناسبين هفرد عليهم بالراحة الشرايط الطويلة. أقص الزيادة عن طول الخشبة وكل شوية بسقسقهم بالمية عشان يتفردوا ويلزقوا، وبقص بقى الزيادة عن الخشبة. وهكذا بقى قعدت أفرد وسقسق وأقص، وكنت بسيب ملي كده بين كل شريط والتاني. قطعة أبلكاش صغيرة أمسك أطراف السدايب بالقمط، وأبدأ بقى أرفع شريط وأسيب شريط، وبعدين عديت الشرايط القصيرة أدككه بين الشرايط الطويلة يعني. زي ما انتم شايفين شغال كأنه نول من بتوع الغزل، شريط وشريط. ابتدت بقى هتبان بعمل قماشة بس من الخشب. هل تفتكروا المكنة هتطلع قماش؟ هنشوف. بمسك بقى بخشبة الجزء اللي عملته واكمل على نفس المنوال. خلصت كده بقى الطول المناسب، افك الكلامب، اسقسق شوية مية، اقص الزيادة، وهنغطي بقى الليلة دي كلها بأبلكاشة تانية واحط عليها تقل، وبنفس الطريقة هنعمل 3 قماشات. تاني يوم نفتح بقى ونشوف القصاقيس لازقة طبعا. هحاول افكها. ايه اللعب؟ الله ينور يا عمدة، المكنة طلعت قماش. نقيس بقى بالمتر القماشة دي تقريبا كام في كام. 10 دول 27. ورحت بقى على الكنز بتاعي، سدايب الخشب الرفيعة. طلعت شوية سدايب خشب سويدي وشوية خشب مهوجني أو موجنو. جبت صندوق القص البلاستيك بتاعي، كنا شرحناه قبل كده في فيديو هسيبه لكم في وصف الفيديو. وهبتدي بقى أقص أول زاوية 45 كده. ظبطت الطرف، وهستعمل بقى أي بلوك عندي عشان أقدر أكرر القص. هعلم عند القياس اللي أنا عارفه خلاص، والقص هيكون على الزاوية دي كده. اظبط مكان القصة واحط البلوكة واثبتها بقمطة كده. هقدر اكرر نفس المقاس كذا مرة وابتدي القص كده. اول ضلع طلع معايا بزاوية 45 من الطرفين، نقص تاني هيطلع معانا ضلع تاني بنفس ذات نفس الطول. نستمر بقى ونطلع كل الاضلاع. وبالنسبة بقى الخشب المهوجني هبتدي بقى اقص الاطوال المناسبة، وكلها قوائم وعوارض ما فيهاش اي زوايا كده. دي الاضلاع السويدي. نجيب القماشة نظبط عليها الأضلاع ونختار المكان المناسب. بالغيرة بقى هلزق البرواز فوق القماش بالغيرة. بعد ما بنخلص هنسيبها تنشف شوية كده. نشفت، هنقص القصاقيس الزيادة عن الأربع أضلاع، وبعدين نقلب ونلزق برواز تاني من الظهر. البروازين هيمسكوا لي القماشة ويدوا البرواز متانة. نسيبها بقى تنشف شوية ونروح للمجنو. ألياف المجنو بتكون باينة من جنب وجنب لا، فهختار الشكل الألطف والأوضح للألياف هو اللي يكون من بره، وهرتبهم بقى واجهزهم على الغيرة.
اجهز القمط او الكلامبات، واجيب بقى البرواز اللي طلع معايا عشان اظبط عليه العوارض. ابتدي الغيره والزق الليله في بعض. بحط البرواز جوه الحامل المجنو عشان يبقى مظبوط على مقاسه، وبعدين اشيله واقرط على القمط، وبنفس الطريقه هنعمل الحامل التاني. بعد ما نشف بقى الجوز حوامل هبدأ بقى أركب فيهم العوارض الباقية، وبرضه هستعمل البرواز في تحديد مكان العوارض. واعمل حسابك بقى انت طالما وصلت للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستاهل تدعمنا باللايك. اللايك هو اللي بيخلي قناة يوتيوب تستمر على فكرة، لانه بيقول لليوتيوب يا يوتيوب يا يويو الفيديو ده جميل ويستاهل ينجح. واكيد طبعا انت خلاص اشتركت معانا عشان توصلك فيديوهاتنا، اكيد مش كده؟ وهستنى بقى تعليقك اللي هتقولي فيه اللي نفسك تشوفه معانا في الفترات اللي جاية. لايك واشتراك وكومنت وتبقى شريك معانا في القناة، وجزاك الله كل خير. تمام كده، الحامل نشف لكنه ضعيف جدا طبعا، الغيرة وحده لا يكفي، عشان كده هنحتاج نضرب كوايل في الأركان عشان تديله متانة. نروح على الدريل بريس. ببنط 5 مللي هبدأ أعمل ثقوب في جنب واسيب الجنب اللي جنبه، وهكذا أستمر واستمر. نخلص ونرجع للبنش. عملت زي ما انتم شايفين ثقوب في جنب واحد، هنا فقط وهنا فقط وهكذا، عشان بعد ما اركب الكوايل هنعمل بقى ثقب في الجنب اللي ما عملناش فيه. شوية غيرة ونغري العود، ندقه، ننظف، نشيل الزيادة، ونستمر ونستمر. بعد بقى ما خلصنا هنرجع للدريل بريس نعمل ثقوب في الأماكن اللي ما عملناش فيها. تمام كده، عملنا الثقوب نضرب كوايل او الاعواد الاسطوانيه. كنا عملنا فيديو قبل كده لطريقه عمل الكوايل والاعواد الاسطوانيه، هسيبه لكم برضو في وصف الفيديو. بعد كده بقى نخش على الصنفره اللي هي ايه؟ شاطرين 90% من نظافه الشغل. صنفر بقى يا معلم. ده كده البرواز اللي عملناه، وعملت 3 زيه كمان، وبرضه عملت برواز مربع عشان هيكون الغطا. هنشوف دلوقتي. طبعا صنفرت ونضفت الاجناب وظبطتها على التركيب. نجيب بقى الحامل نجرب. العب الله ينور يا عمده. قبل بقى ما نبدا التقفيل هنحتاج نركب اي دعامه بالشكل ده كده، هنلزقها تحت هنا في العوارض دي كده عشان نبقى نركب فيها الدويل واللمبه. سهله الجزئيه دي اهو، شفتوا انها سهله. نبدا بقى نلزق البراويز. تقدر تستعمل الغيره او السوبر جلو، المهم تبدا تلزق الاجناب وتنظف وتظبط. عملت اللايك ولا لسه؟ ينفع كده؟ اللايك والفيديو شغال ده بيدي اليوتيوب جرس انذار انك حبيتنا، فيحبنا هو روخر. يلا اللايك يا معلم، انت بخيل ولا ايه؟ قطعة خشب صغيرة كده، وهنركب 4 منها فوق هنا كده عشان تشيل الغطا. بالشكل ده كده هيكونوا حوامل بسيطة للغطا عشان اقدر اركبه او اشيله، يعني لما احتاج اغير اللمبة مثلا. نجرب كده. الله ينور. الفينش بقى وللسهولة هرشها اسبراي ورنيش شفاف. وش واحد كفاية، مش هتحتاج اكتر من كده، وهسيبها تنشف يوم كامل. تعالوا بقى لمدة دقيقة واحدة ناخد لفة مع الشكل النهائي للأباجورة اللي مدية على ياباني، واللي عملتها من سلخات وبواقي الخشب اللي بتنضفوا الفارة. هل تنفع فكرة مشروع؟ طبعا ما فيهاش أي صعوبة، وكلها أدوات سهلة ومن بواقي الخشب، وعملت في الآخر شكل تحفة. طب والله حلوة، انتوا ايه رأيكم؟ مش هحسيكم بقى على اللايك والشير، وإن شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.